احنا الشعب اللي تمشى بالحفا، عالشوك عجلي وعلى النار. بن بولعيد واسمه مصطفى، علي La Pointe وبدي عمر. القصبة ما زالها واقفة وما زالوا عساس الدار، ما زالها سعلت السقيفة وما زالها حرمة الجار. أنا يا بلادي راني عارف هما ما كانوش عارفين، دهشوا نهار علي ما تواقف، احنا عادتنا نموت واقفين. نموت على النيف والشرف، نموت على الوطن والدين، علمنا بلا ريح يرفرف، احنا هما الجزائريين. أنا يا بلادي على بالي هما ما كانوش فاهمين، حبوا يديو البلاد ديالي، حسبونا ماناش قادرين. بكتهم حسيبة بن بوعلي الجميلة ونسى الآخرين، من حقك يا الجزائر تولولي ولدتي نساو رجال حرين. أنا يا بلادي سمحيلي ما قدرتش نذكرهم كاملين، واش نذكر واش نخلي، شهداء رواحهم طاهرين، مازالهم في قلبي وفي بالي، ربي يرحمهم أجمعين. والقصبة مازالها ديالي، وسط الدار والعرس واقفين. معليش يا القصبة وريلهم قرصان رياس وساطيل، على عروج وخير الدين احكي لهم، وفهم الناس اللي جاهلين بلي الجزائر ماهيش ليهم، ولادها مازالهم عايشين في وسط الجناس، كيفاش تعرفهم في الشدة ديما متحدين. بلي الجزائر ماشي ديالهم، ولادها مازالهم عايشين في وسط الجناس، كيفاش تعرفهم في الشدة ديما متحدين.